السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. விட்னஸ் டிவி நடாத்தும் மீலாத் போட்டி நிகழ்ச்சி ஹிஜ்ஜி 1443. ஐ எம் மிஸ்னா, ஐ எம் 5 இயர்ஸ் ஓல்ட். சூரத்துல் முல்க். அஊது பில்லாஹி மினஷ் ஷைத்தானிர் ரஜீம். பிஸ்மி ல்லாஹிர் ரஹ்மானிர் ரஹீம். تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاشئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيها وجعلنا رجوما للشياطين وأعتدنا لهم السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها لم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير صدق الله العظيم. ඔගලන් හිතනවනම් මේ තරඟකරුව ඔගලන් ජයග්‍රහණය කරවන්න ඕනේ කියලා ඔගලන් කරන්න ඕනේ මේ වීඩියෝ එක ලයික් කරලා මේ වීඩියෝ එක බලනකොට ඔගලන් අපේ channel එක subscribe කරලා මේ වීඩියෝ එක තවත් කට්ටියට share කරන්න.